السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقولون الضربة التي لا تقسم ظهرك تقويك، كما أن الأزمة التي تباغتنا ونعرف جيدا متى نتخطاها ونتجاوزها من خلال فن التعامل معها هي فعلا ما يجب أن نوليه اهتمامنا وتحليلنا. لذا كان لزاما أن يكون موضوع إدارة الأزمات هو ما سنضع وراءه أول علامة استفهام لهذا الأسبوع. الرابح دائما هو من يحسن إدارة الأزمات، فهل نحن كذلك؟ هل نجيد فن إدارة الأزمات متى ألمت بنا وداهمت حياتنا؟ بعضنا يجيد صناعة الأزمة لكنه لا يجيد إدارتها أو الخروج منها، فما السبب؟ ترى من أي المشاكل نعاني تحديدا؟ إدارة الأزمة أم أزمة الإدارة؟ الأزمات متى أطلت برأسها علينا هي أمور لا محالة واقعة ولا يمكن التغاضي عنها، فالعيش بسلام يتحقق فقط حينما تنمو قدرتنا على احتواء الأزمات وإتقان فن إدارتها. تابعوا معنا الاستطلاع التالي، بعد ذلك سأعود لإدارة دفة حوار الحلقة مع ضيفي الكريم في الاستوديو. الشعب هو اللي يقدر يتخطى الأزمات. أول حاجة يصبر، وموضوع المشاكل هي يتفاداها، وكل موضوع الطار هو خلاص. تو موضوع النظام هو السابق، الهمجية اللي كانت هي ما عادش نبوها. نبو ليبيا جديدة، ليبيا علم كلها وثقافة والناس واعية، هذا اللي نبوه. أزمات مالية، أزمات في الأمن والأمان، وهي بالنسبة للأزمة هي تتمثل في الشعب نفسه، هو مش مستوعب الفكرة هي، ولا مش مستوعب إنه هو كان في وضع لابد يطلع من وضع هدايا وينتقل لوضع جديد. لابد نفتحوا باب التسامح، نفتحوا باب لكل ليبيا إنها هي تنفتح صفحة من جديد. المشاكل اللي هي المرور ما فيش، حكومة ما فيش، في أزمات. والله فعلا تعاني ليبيا جديدة من أزمات، لكن ما هيش يعني بمعنى الأزمة. يعني الحمد لله، يعني الوضع كل يوم أحسن من يوم اللي نشوفه فيه. يعني الشخص هو الأقدر وهو الأكفأ على أساس أنه هو يتخطى الأزمات، كيف يطور من نفسه، كيف أنه هو كل يوم ينظر لبلاده، أنه هو يخاف على ليبيا فعلا، بمعنى أنه هو يشوف لكلمة ليبيا بمعنى كبير. يعني من ناحية الأشخاص ما قدرش نسمي أشخاص، ولكن الشخص المتعلم، الشخص الواعي، الشخص الملتزم دينيا وخلقيا، يعني أرى أنه هو يكون الأكفأ والأقدر. يعني كويس الطرح هذا، وهذا عادة ما يكونش في المراحل الأولى يعني من مرحلة التعليم الأساسي، ويطرح بشكل يعني ممنهج ومدروس، وليه ناس خبرة وناس ليهم أكفاء في إدارة الأزمة هم من يقرروا الشيء هذا. يعني تعاني من الكوادر بس، مش أزمة، مش مسألة شخص، هي مسألة يعني توحد فكر، رؤية واضحة. على الأقل معظم الناس تشارك فيها، معظم الناس تعتقد فيها أن هذا هو الطريق لحل الأزمة أو لوضوح الرؤية. هذا لا، فهي المشكلة مش مشكلة أشخاص، المشكلة مشكلة رؤية عامة. يجب أن تكون هناك رؤية عامة يتفق عليها على الأقل معظم الناس. لا بأس، كل ما هو علم كل هو نافع، كل ما هو علم، كل ما هو علمي هو نافع بالتأكيد. فقط يجب أخذ الحذر عن نقل بعض الخبرات الغربية يعني جامدة، أو نقلها دون مراعاة الخصوصيات لكل مجتمع. إنما دراسة حل الأزمات يجب أن تكون هناك علم يدرس في منهجنا. شكرا لك. والأكفى لمن أعطاه الله الحكمة، ومن أحبه الله أوتي الحكمة، ومن أوتي الحكمة قد أوتي خيرا كثيرا. ويفكر في التفكير الصالح، مش تفكير السلطة ولا تفكير الاستراء ولا التفكير الصالح لعامة الشعب. عبر قناة ليبيا الفضائية نرحب بكم مشاهدينا الكرام. رحبوا معي بضيفي الكريم دكتور فرج السايح، مسؤول بناء القدرات بالمكتب التنفيذي سابقا. مساء النور دكتور. مساء النور، اهلا. أنا استشرفت. حياك الله.
دكتور، لو حكينا اليوم طبعا على الأزمة وإدارة الأزمة، حسب رأيك إذا أردنا أن نوجد تعريفا مبسطا للأزمة فماذا نقول؟ وهل نجيد فن إدارتها كعرب؟ أستاذة حنان، دعيني أولا أحيي برنامج قناة ليبيا الرائع الحقيقة، الذي كلنا كنا على أمل أن نرى مثل هذه البرامج التي تتواصل مباشرة مع المواطن الليبي وتبين له بعض الأمور التي يجب تداركها والتعامل معها والوعي بها. ثانيا، لابد أن نرجع بالترحم على شهدائنا الأبرار ممن ضحوا بدمائهم الزكية الطاهرة لتحرير هذه الأرض الطيبة من الطاغية وأعوانه ممن دنسوها خلال القرن الماضي، خلال الأربع عقود الماضية ونيف. هذه الدماء، وأريد أن أؤكد، دائما تعطيني الأمل، وهي الأمل الوحيد، لأنها دماء كانت من أجل هذا الوطن، من أجل بناء هذا الوطن، من أجل تحرير هذا الوطن، ومن أجل كرامة وحرية المواطن. فهي الأساسي والأساس في حماية هذه الثورة وحماية مكتسبات الوطن والمواطن. فأنا مطمئن بأن بإذن الله ثورتنا مباركة، وبإذن الله مصونة من خلال ما قدم من هذه الدماء. لنرجع إلى سؤال الأزمة. دعيني أولا أريد أن أرجع إلى الافتتاحية في مقدمة الموضوع التي طرحتها أستاذة حنان. نعم، تفضل. الضربة التي لا تقسم الظهر تقويه، وهذا بالتأكيد. الطاغية حاول خلال 42 سنة من قصف ظهر الليبيين، ولكن دون جدوى، والحمد لله بعد 42 سنة استطاع الليبيون الخروج من هذه الأزمة، وزادتهم قوة ونصر، قوة في الداخل وقوة على الصعيد العالمي ككل. وأصبح لهم اسم ليس كما يتبجح هو في آخر خطاب له بأن ليبيا تعرف باسم القذافي. ليبيا عرفت دائما بأبطالها وشجعانها وثوارها، ممن كان لهم دور كبير في ظهور ليبيا وإخراجها من الأزمات التي توالت منذ القرون الأولى لنشأة هذه الأرض. ثم نعود إلى صنع الأزمة. الطاغية أراد أن يصنع أزمة، وفعلا حقيقة صنع الأزمة، وخانته ذاكرته وفطنته بالخروج منها. لم يستطع على الإطلاق الخروج من هذه الأزمة، فهو من صنعها، وهو من كان السبب الرئيسي في الأزمة التي مرت بها ليبيا وأدخلتنا في الصراع طيلة هذه الشهور الماضية. إذا دكتور، ممكن الأزمة اللي عرجت عليها حضرتك هذه كانت بمثابة الدرس الأكبر. بالضبط. لنعود للأزمات الصغيرة حتى اللي مثلا تواجهنا في حياتنا. هل نستطيع يعني للمجتمع اللي بخصوصياته أكيد بعد يعني ثورة 17 فبراير، ولكن كعرب هل نستطيع أن نتعاطى مع أزماتنا بشكل مثالي حسب رأيك؟ أستاذة حنان، دعيني أرجع إلى المفهوم الحقيقي والصحيح لإدارة الأزمة وأزمة الإدارة كما ورد في الافتتاحية. إدارة الأزمة هي جزء رئيسي من علم الإدارة، فإذا يجب أن نؤكد أنه من الضروري الاستدراك هذا الموضوع والنظر فيه بمعية، لنعلم جميعا كيف نستطيع إدارة الأزمات أينما كانت بأحجامها وجميع مستوياتها، سواء كانت اقتصادية أو اجتماعية أو سياسية أو تقنية أو بيئية، وتنزل إلى المستوى، من مستوى الدولة إلى مستوى المؤسسة، إلى مستوى المؤسسة الصغيرة وهي الأسرة التي تتكون منها الدولة والمجتمعات. بالضبط، عند الأسرة دكتور. فإذا من الضروري جميعا لنا أن نعرف أن هناك دائما أزمات، وتنشأ أزمات بأسباب مختلفة، قد تكون كما ذكرت أسبابا اقتصادية أو اجتماعية أو سياسية. ولننظر على مستوى الأسرة، عادة ربما تكون سياسية اقتصادية أو اجتماعية أو صحية.
نعم. ربما الأب أو أحد الأبناء أو الأم يصاب بوعكة صحية، فكيف تستطيع الأسرة تفادي هذه الوعكة الصحية وهي أزمة والتعامل بها؟ كيف تعد هذه الأسرة للتعامل مع هذه الأزمة؟ ما هي المقومات التي تؤهل هذه الأسرة للخروج من هذه الأزمة؟ في من يقول لك دكتور يعني ولا تتأكد، في من يقول لك والله الأسرة الليبية أو بشكل عام كعرب نحن لما تصير لنا أي أزمة حتى في حياتنا أول ما نصاب بالهلع وتكبير المشكلة. صحيح. يعني وهذه ألا ترى معي بأنها هي تزيد الطين بلة زي ما نقول؟ هو حقيقة نحن نعيش